محنية وتكضين بقفاي. لا توقف اوقف، شنو محنية وتكضينه؟ خرب مو نبكي. محنية وتكضينه يا معودين. يعني عليكم الرضا من تقول واحد يقول لك منحنية وتكضينه. اريد افتهم، اكتب نيتك ايش راح يصير بيها، نيتك صار بيها هسه. يعني يقول لك منحنية وتكضينه. زين اسمع هزاع، وين وديت النسوان؟ هزاع اسمع، صاحهم زينب، يعني مو مفخرية، ابن مفخرية ما صحت عليها والله، ما شو اسمه. اي المهم اسمع. اي سامعين ولا حميد بيت اسم ولا مصطفى. اي ام زينب. ام زينب.